البطل. شاطر صالح. مين هذا اللي بيونه يا صالح؟ إلي. لا إلك داخل بس اديك اياه. خذه يلا. شاطر. كيف حالك يا صالح؟ الحمد لله. انت بطل. ايش صار معك يا صالح؟ الثوابت بيدي وبرجلي، ورجلي سبقتني على الجنة. ثوابت بيدي وبرجلي، ورجلي سبقتني على الجنة. الأطفال من حق الأطفال